علاش خصني ندير شي حاجة اللي غادي projet نديرو، ولا الحلم ديالي هو ان يكون عندي شي projet. وعرفتو اختي صدات هاد الايام، كنتخيل انا وياه كيفاش غيكون وكي غندير ليه وكذا، وصافي وتصوب فرانه وتصوب هادي. هذا هو الغرض اختي. اول فران غادي نصاوبو في الصالون اختي. دابا خصني نبقى نختار اللون ولا خيرتي ديالي هكا. شفتي دابا شي راه profitاش من دابا. ايوا المهم اختي ضروري نصوب لها لبنى، المهم حتى هي واخا يعني هذا، ولكن ضروري عماماتي كلشي ضروري. ولكن شو غير لبسي، الله يخليكم ما تصروش عليا. العائلة ديالي ضروري هما الاولين، وانا كيف ما كتعرفوا عليا كنبغي عائلتي بزاف وداكشي، ضروري هما الاولين، وخصوصا اختي مع انها jeune وصغيره وداكشي، ضروري نتهلا فيها، نبقى ندير لها soin cheveux، soin visage. لا، داك soin visage كيجينا من غير ما manucure، pédicure. لا بالعكس بالعكس، واخا دايرة لي Nivea Soft راه خصني نغسل رجليا، حيت الا تعرضت للشمس غيوليو رجليا فنين. كملي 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 الاحلام. دير لها بروتيين، اييه، تبقاي تصوبي لها moustache ها. ما تبقاش بحالها بقى دابا. انا بغيت نقول لكم واحد الحاجه، بغيت غير نفهم فوق ما تشري اختي شي ديك la cire، ديك la cire اللي كتقطع وكدار بال duvet، فوق ما تشريها انا الاولى كنولي بها يومين يومين، ماشي يومين. وحق الله واحد بنت عمتي هي اللي ملاحظاها، تصوري معايا اول البارح صوبتو، راه كيشتري. كيطلع. ما فهمتش، يومين وغير هو بوحدو، اما هكا يديا الى صوبتها سير. ويمكن بحال ما كتصوبش مزيان وصافي. وهذيك اللعبة اللي كنشريها سميتها مادونا، يمكن كنشريها غير ليك، والله انا ما كنديرهاش. دابا انت ما عندكش بزاف. مرة مرة كان غير ليك كنشريها. انا بزاف. وشحال من حاجة تنشريها ليا زعما، هي راه هذيك كتستعملها في الخفاء. شنو هي؟ شحال من حاجه، les déodorants ديالي، العطوره ديالي، المكياج ديالي، la cire ديالي الكبيرة والصغيره، شنو شي حاجة اخرى. الو بابا، يا بنت الو بابا، كنت اي حاجة اختي كتبقى تنقلوا عليها، كيعطيني الفلوس باش نشريها. الصراحة والله الا اللي خطي علينا بابا البنات، كان اي حاجة عندي وفاطمة زهره بغاتها كيعطيها الفلوس تمشي تشريها حتى هي، ما كانش كيحسسها نهائيا بانها بالفرق ولا شي حاجه، وديما تيقول لها راه باك كاين هنايا، باك كاين. باش كيعصبوها زعما. تفكروا فاش غنخرج شنو غنديرو ليه، نبداو. الله يطلق صراحة. ومن بعد الفيديو اللي حدث معكم مؤخرا لقيت بزاف ديال التعاليق ديالكم الزوينة اللي كتدخل القلب فعلا. شكرا لكم بزاف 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 الناس اللي كتكتب لي les commentaires زوينة وكتدعي معايا من القلب. اليوم يوم الاحد 20 غشت، نهار اللي عمره غيتنسى. علاش؟ لان هاد النهار غادي تبدا رحله البحث على الشقة اللي غادي تكون بالسميه ديالي ان شاء الله، وهذه كانت اول شقه غادي ندخل ليها وغادي نشوفها. يعني هنا البحث وغادي نبقى نشوفها، غادي ن partager ها معكم البنات، كونوا على يقين، لان بديت حياتي معكم وغادي نكملوها ensemble. والمهم هنايا راني كنشوف هذه كانت دوبلكس وما عجبتنيش نهائيا، جاتني مظلامه، ما عنديش معاه نهائيا، مظلامه بزاف بزاف. هذا عمي اللي كنبغي حتى هو نشكرو اكثر من القياس، شكرا ليه بزاف. كيعوض المكان ديال بزاف اللي خطاها لينا، يعني كون كان بابا تكون بين هاد الثمن لهاد الثمن صافي. قالنا كاينه الحمد لله، يعني داك الثمن اللي انا دايرة فاصل كاين موجود، زعما ماشي مفقود ولا شي حاجة ولا قليل ولا كاين داك الثمن اللي كنقول ولا شي حاجة، لانه ثمن معقول، فهمتوا؟ ماشي غالي ماشي رخيص. عاود المهم دانا لهاد الدار هادي كانت سفليه. ولكن اللي زوين فيها هو داك السفلي، حيت السفلي فيه السفلي اللي كتهبطي له بالدروج، وفيه السفلي اللي كتطلعي له بالدروج. هذه طالعه شوية يعني مهزوزة وضاويه في نفس الوقت. هادشي اللي عجبني فيها هو انه ضاويه، فيها هاد la cour هذا اللي زوين يعني pas mal. هو عمي كيشوف معايا كيقول لي هذه زوينة هذه ما زويناش، والراي ديالو bien sûr كيهمني لانه فايتني بالحياة وعارف يعني احسن مني كيف ما كنقولوا. هنايا طلعنا باش نشوفوا الدار اللي فوق منها مباشرة في نفس l'immeuble. هنايا بان غير دخلت مع الدخلة بان هذا اللي زوين يعني pas mal. هو عمي كيشوف معايا كيقول لي هذه زوينة هذه ما زويناش، والراي ديالو bien sûr كيهمني لانه فايتني بالحياة وعارف يعني احسن مني كيف ما كنقولوا. هنايا طلعنا باش نشوفوا الدار اللي فوق منها مباشرة في نفس l'immeuble. بس زوينة، غير دخلت مع الدخلة بانت ليا زوينة. علاش؟ لان ضاويه، وانا اهم حاجة عندي واللي كيوصيني ليها حتى بابا كيقول لي شوفي الدار اللي تكون ضاويه، هذه هي اهم حاجة. الدار اللي تكون مظلامه البنات كاملين اللي باغا تشري دار ولا تكري ولا اي حاجة، هربوا من الديور المظلامه راهم خايبين بزاف. المهم هذاك كان بيت منها. الحمام ما صورتوش، ما عرفتش علاش انا ما دخلتش ليه، نسيت الحمام كي داير. هذا البيت الثاني اللي فيها. صراحة انا ما كيهمنيش شحال البيوت، يعني هذه فيها جوج البيوت كافيني بزاف. تكون ما مصلوحه واخا فيها ال finition جلج نحيدو الصباغه ما غتبقاش. هو راه واش يدير مع مزيان مع مزيان، واش يدير مع مزيان، مع كيطيح 2000 ولا 2040 حتى يكون السنة. غالي هو احسن، هو احسن. هذا ممكن 36 اقول 28 29 حسب ما عندي ما خرجش شي في الجيران مازال ما خرجش ولا 86 ما خرجش 38 مليون شي بكره ما كاينش ما جبناه وحيد مع غادي هذا. انا ما فهمتش تكون غالية وهي ما المقاول مش واحد غايب صافي، المقاول كيقول لك انا كتسالى مثلا 32 ولا 30 ولا 3 مليون، انا خلينا نزيد مع الكاياجو ونزيد الثمن، ولا نقصت لك الثمن ما غاديش نربح. بيع 28 هو بيع 35، هو عنده راه مزيان ولا هذه واجبه وراء كل شيء. خلينا تسكت غدا تسكت. على حسب ما فهمت هو انني الا خديت شي دار مازال ما مفينياش غتكون زايدة في الثمن، من الاحسن زعما ناخدها هكا مفينيه وعاد نقادها انا على الذوق ديالي. هاد السلسلة فيه صداع ولكن واحد الحاجة ما الحي جاني شوية خاوي ومغبر. هانتوما شوفوا هاد البلايص، هذه الدار يلاه كتبنى بحال يلاه خصو يتنقى، فهمتوا شوية. ما انا صراحة ما كرهتش يعني شي دار تكون شوكه، ما كرهتش، هذه ماشي شوكه. انا غادي نزيد نقلب يعني تقريبا هذه هي احسن دار عجبتني. انا شوف اختي الفال العرس، العرس شتي. المهم هذه احسن دار عجبتني حتى الان، ولكن ماشي غادي صافي ماشي قررت وماشي عجباني 100%، فهمتوا؟ فيها شي حوايج ما مقتنعش بهم، داكشي علاش ضروري خصني نزيد نشوف ونشوف. تكرفصوا ليا شعري خصوصا من القدام وداكشي، كنت غادي ندوش ولكن عمي وغادي نتعطل عليه وداكشي، صافي لبست داكشي حوايجي وخرجت. المهم شوية عييت بهادشي، راكم عارفين كتمشي لشي دار وتبقاي تطلعي تهبطي، انا كنعيا دغيا، عييت بالدوران وداكشي. شفنا شي 3 ديال السماسريه يمكن، منهم شي وحدين سدوا لانه شوية العشية وداكشي، لقيناهم سادين. وتلحد هادي راه اليوم الحد، فهمتوا؟ انا كنبارطاجي معكم البنات كل نهار بنهار، تخيلوا نهار بنهار وليت كنحط لكم فيديوهات في العشية باش كنشارك معكم داك النهار، وفي العشية كنحط لكم فيديو. المهم هذا هكا انا لقيتها احسن الطريقة اللي زوينة، فهمتوا؟ المهم بالنسبة لي انا جد فخورة بكاع داكشي اللي بغيت ندير دابا. يلاه ارتحيت نفسيا الصراحة، يعني كنحس انا براسي نفسيا انني قدرت نلقى واحد الطريق نمشي عليها. وشكون السبب في هادشي؟ هو بابا، هو اللي مسكين رسم لي طريقي. واخا هو جالس دابا بين ربعه الحيوط، ولكن جالس وتيفكر والعقل ديالو كامل معانا. فوق ما كنهضر معاه كنحاول انني اختي كل نهار كل نهار كل نهار كل نهار كنبقاو نجبدو داكشي اللي كان كيدير معنا بابا وكاع داك الحوايج الزوينين. الصراحة مع بابا عندنا غير الذكريات الجميله، ما عندناش شي حاجة خايبة ولا قليل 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 بزاف. يعني انا كنشوف بابا ما درناش حتى حاجة خايبة هكا في حياتنا ولا عذبنا ولا شي حاجه. الله يكثر خيره زعما، ونعم الاب ونعم الاب، الله يخليه لينا. وبقينا كنقولوا زعما الحمد لله غير جات هكا، ماشي موت ماشي هادي. الله يحسن العوان هذيك اللي كتكون مربيه الكبده على بابا وكيموت، الله يحسن لك العوان اختي، الله يحسن لك العوان، راه صعيبة بزاف بزاف بزاف. حنا quand même واحد النهار غادي يجي وغادي نتجمعوا فيه وغادي ترجع المياه لمجاريها. غادي نتجمعوا مع عمي كذلك. فهمتوا؟ يعني غيرجع بحال حتى شي حاجة ما وقعات، عادي. الحمد لله على كل حال. هذه فترة ودايزه، انا كما كنقول لكم فترة ودايزه، عندها واحد العامين كاع في ال total، وغادي يساليو هاد المشاكل، ما غاديش يبقاو اكثر من هاد الوقت اللي عطيت انا. وهادشي اللي كاين دابا. الهدف ديالي اللي حاطه في راسي projet كيف ما بغى يكون، كيف ما بغى يكون، المهم غادي ندير صافي ان شاء الله. قررت نديرو. بدات الرحلة البحث. انا قلت لكم البارح طاحت عليا الفكرة هذه شي 3 ايام ولا 4 ايام، هاد الفكرة هذه نطبقها. انا ما بقيتش عاد باغا نزيد نطول الجرة. صافي في الصباح غير فقت عيطت لعمي قلت له شوف غادي نمشيو دابا نقلبوا على السماسريه، نقلبوا على الديور هادي وهادي. بزاف منكم اللي غيقول لي درت الدار سكني فيها وكذا وهادي، انا عارفه غادي نلقى بحال التعاليق، ولكن انا ما بغيتش نسكن في الدار وما بغيتش نشري دار ونسكن فيها. لا، انا غنشري دار وغنسكن فيها وشنو غناكل مثلا؟ لا، راه انسان واللي كيعرف يخدم بفلوسه راه كيدير مشروع اللي غيشري له الدار مع الوقت، فهمتوني؟ غيدير مشروع اللي غيبقى يدير له الدار ويوكلو ويدير له الطوموبيل ويدير له هادي، فهمتوا؟ يعني راه المشروع هو الاول. الا عندكم حتى نتوما واحد راس المال ما تمشيوش ديروا الدار، وما عندكمش الدار ما ديروش الدار، سيروا ديروا مشروع، خدموا عليه، طلعوه مزيان، ومن بعد داك المشروع يدير لك الدار على قوة الله اكبر، ويدير لك الطوموبيل حتى يسالي الاذان. دابا غادي نقول لكم السلام عليكم، نتلاقاو الله. المهم وليت كنحط لكم شوية فيديوهات معطلة، ولكن عندي ما نهارو، يعني كل نهار وشنو. وشكرا على التتبع ديالكم، و bien sûr الا شتي الفيديو وعجبك ما تنسايش واحد ال commentaire يكون زوين، واحد like، وما تنسايش انني كنبغيكم بزاف، ما تنساوهاش والله زعما.